نبات ميديا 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 برهتان يابا أقربتاتك ساكب تحبرا قن حولي شبيب ساكب تحبرا قن حولي شبيب وادي بمبو ناتو وادي شالكي الزنب بنقلاي كن حقو فوريما بحب شكو ميكون لديرو كتيما شالكي الزنب بنقلاي كن حقو فوريما بحب شكو ميكون لديرو كتيما مكياليك عيوسات على تنقلاتاي سقن البارشة أرحت يا بكيتا تلو هريسة بعشانك تضحك لو السكيب مدرس بحبيبو بأكبر حوى كواكب حاجة بتأنرر وسنا سراكب لقصة فركة على تنقلاتاي ودرسة بتعرفة تماثلة يريكو طحلة وحلفة إلا كلام كنفرة شفتي بنحرة إلا حد العقر قبت بيد تنكر لبيهتا ناس أدوب على درون شبك لبيا حفيف قبحيل فاي قبيت لي كلوت لقرينا لاي قبل لاي دلي كلوت لقرينا كلوت لقرينا كلوت لقرينا لاي قبل لاي كدلي قرمت خاف يتريكم من محوي وحلي اتبرحت تانيا باقر بتاتاقب ساقب تحمبر راقن حوالي الشبيب ساقب تحمبر ساقب تحمبر ساقب تحمبر راقن حوالي الشبيب واددي بمذكر وملات وأديب تيحمي لايه حملة يميدايه انت الكقضايه خطوط سرقايه انبر بسولا تنبر النقورة شالكي تمشي الكوها اتاكو حرابوها ريشة دي بدامرة ركبة منامرة شالكي السنة بتنقلاي كن حقو فوريما بحث شيكم يكون ديرو كتيما شالكي السنة بتنقلاي كن حقو فوريما بحث شيكم يكون ديرو كتيما تيحمي لايه حاملك تميدايه انت القضايه حدود سرقايه تنبر بسولا لامبر النقورة شالكي تمشي الكوها بقاك حرابوها ريشو دي بدامرة ركبة منامرة شالكي الزنب بنقلاي كن حقو فوريما بحفل شيكم يكون سلام تخاتتلتي نبات ميديا كما يكنهم كما ياللهم بززلهم وسلام انتعنا نعهم يغننا بنا لما عطونا كم تلموت استفلالية تحسط عزلهم مدبات كلنا شير لايك سبسكرايب ناقبرنا دما نزي يوتيوب channel أب معباي كل زكاة لنا نقبر دقيمنا نتصوع
مباركس بقطع نابتلومي أدالينا يزلنا مدب كنبلينا بمجمريا كم تلمود حونا توماس نغاسي زصحافلنا صحفت الله كم زلا تادما نحنا بملكع نباب نباهم كنبلاينا سناي مكتتال ودباتنا بلين عين ناين አይፋል ትርግታል ብናምበር ዝኾነት ናይ ባሕሪ ኣፍ ደገ ዘለዋ ሃገር ዕድልቲ ሃገር ጥራያ ክንብላ ንኽእል እዚ ኸኣ እተን ጂኦግራፊ ኣፍ ደገ ባሕሪ ዝሓረመን ዝኾነነን ሃገራት ጥራየን ምረቱ ዝፈልጦን ዘስተማቕሮን ስለዚ ንሕና እቶም ናይ ባሕሪ ኣፍ ደገ ዘለና ከም ውሁብን ወይ ድማ ቀሊልን ጌርና ክንወስዶ ኣይግባእን እንታይ ደኣ እዚ ወደር ኣልቦ ዝኾነ ናይ ተፈጥሮ ጸጋን عبي تعدل تنيو ناي بحري أف دقي ودباتنا عصبن باطعن بليان عينن عين ترك طالبن عين النسن فنسلن سامبون عين مننتنا عين انتاينتنا نحلاقتنا عين نعانا نيرتراويان كلين عصب باطع ስለዝኾነ ኸኣ ንብዙሓት ዝቐዘፈ ከቢድ ዋጋ ሓቲተንን ንሕና ከም ኤርትራውያን ብኸመይ ከም እንሕዘን ከም እንጥቀመለንን ከም እንኣልየንን ከመይ ንናይ ወፃኢ ኣወፈርቲ ሃገራት ነካርየንን ከዓ ንዓና ንኤርትራውያን ጥራይ ዝምልከት ናይ ወደብ ምህላው ጥራይ ዘይኮነ እቲ ኤርትራ ሃገርና ብሓፈሻ ብፍላይ ከዓ ዓሰብን ምጽዋዕን ብተፈጥሮ ተደኪነናሉ ዘለዋ ጂኦግራፊያዊ ቦታ ከዓ ንኤርትራን ወደባታን ብዘይ መጠን ዕድለኛታት ይገብረን እዚ ኤርትራ ምስ ወደባታ ኣብቲ 15 ሚእታዊት ንግዲ ዓለምና ዘመሓላለፈሉ ዘባ ምህላው ማለት ኣብ ናይ ዓለም ንግድን ናይ መራኽብ ንግዲ ትራፊክን ዓብይ ጽልዋ ክንገብርን መኽሰብ ዘለዎ ዕዙዝን ክቡርን ተደላይነትን ተጠላብነትናን ከዓ ኣዝዩ ክብ ዘብሎ ኣጋጣሚ እዩ እዚ ክንብልን ከለና ግን እቲ ክሳብ ሕጂ ኣብ ዓለም ኣብ ዝኸፍአ ሽግር ዘእተወናን ናጽነትና ክሳብ እንምንዛዕ ዝገበረናን እቲ ጂኦግራፊያዊ ብልጫና እዩ ነይሩ ምስታ ካባና ዝደኸየትን ድሕሬና ሃገር ዝኾነትን ገምጃዕ ኢትዮጵያ ሃገርነትና ጠፊኡ ከም ሓንቲ ክፍለ ሃገር ኮይና ክንቆረንን ኣብ ትሕቲ ጨካን መግዛእቲ ኢትዮጵያ ክንጭፍለቐን ከዓ ተወሲንና እዚ ከኣዩ እምቢታ ህዝቢ ኤርትራ ናብ ዕጥቃዊ ብረታዊ ቃልሲ ክንኣቱን ን30 ዓመታት ብመሪር ጉዕዘን ከቢድ መስዋዕትን ክንሓልፍን ዘገደደና ስለዚ ናይ ባሕሪ ኣፍ ደገ ምህላው ዋላ እኳ ዕድለኛታት ዝገብረና እንትኾነ ተጠመትን ተባሃግትን ብዓይኒ ጉሒላታትን ዘይናቶም ዝደልዩን ከዓ ተቐናእትን ስለ ዝገብረና ኣካይዳና ከምቲ መንግስትና ዝኽተሎ መርሃ ብብልሓትን ብኣፍልጦን ብቆራጽነትን ብወሳኒ ተራን ክንጓዓዝ ይግባእ ዓወት ንሓፋሽ ክብርን መጎስን ሰራዊትን ህዝብናን ዘለዓለማዊ ዝኽርን ክብርን ነቶም ንመሬትናን ባሕርናን ኣየርናን ክቡር ዋጋ ዝኸፍሉ ስዋኣትና ቶማስ ነጋሲ ሕራይ እምበር ተኸታተልቲ ነባት ሚድያ ከምዚ ክንሰምዖን ክንከታተሎን ዝጸናሕና حاونا توماس نغاسي بغطالي كمز عينت صحفات سدلنا له قصلو نحنا ونبستقالنا متن كمز غيرنا ناب حزبي كنزرغحو كنفتنينا يغنيلنا توماس ناب تزغصل مسن حلف تقاتلتي نبات ميديا كمز تري ودلهم اول سعيد ون اب هدمونا تي في ابزي قربا معالتات كوينات يلن بمبال مسرح صندو مبل 17 حيزو كمتانا يو اول سعيد كمزي اب سكرين رياض لنا ويدما بتكابر تصحيف زلنما قال كاب تحسو نايتي اب صندو 17 كمت تدالي دلنما كوينات يلن اب زبل نخاس ترغاغي كا حزبها ارغاغ سقطا شعبيا نبوز حتتات ملسيو كوينات الليل كام حساب نبروباغندا بشاشانا هبايون مدماقيو كوينات زي هلوكو سلا زي دليو زي كونس سلا زي كوليو انت ود حاو بوي هولا الله اول سعيد كومون بلصقنا بمنجدي ابو دابي درونات يغارتالو غودوبوتات ግብጽ ሱዳን ሶማል አይፋልካኒ ብለለው ፋኖ በሁሉም ማዕዘን አዲስ አበባ ይግስግሳሉ
شنه بكل مأذن أديس أبابا يمكت هالو بقوم بشنف عفر أبفتسم تتنكا هالو حوحات مسارعو أستيمو حادي أي تبالو أب السقطة شعبية وحس هدأت هالو سلزيو أول كوينات هيلن زبل زلو قليوم كوينات هالو يبلو قليوم مناورا يبلو أنا دما كوينات هيلن أبي كم شمقلنا سوماليلاند أغالبو عراقين مركب زغبر زلو بروباغاندايو إلى إزازمو يبلالو جقنا حونا أول سعيد أبي تصمدو 17 سلازي بزتخ على النامتن تخاطتلتي النبات ميديا أبي تصمدو 17 أبي زغربا معالتات كتسرقحا أبي هضمونا تيفي كلها ندما أبو كنكاتاتلا بزا قاطعمزي كنحبر نفوتو كالي أزيو زحقوس نقر دما كمزي أبي سلي تريو ودلهم زم تريو ودلهم إيرتراويانيم حدا عوت زغون السراح السريع مالو كمزي أبي سلي نريو دلنا دما زينا عوتيو بتعمي زحقوسيو زناي فيتشر فيلم مالتي فتسامة زرستو أبي كندا بزمدبرو مالتي كوتش فيلم فستيفال أوارد كتوارادر صنيحة ببيست دراما كون بيست رايتر مسوميات أفريد فيلم تواديرنا أب توب 3 بتسحنا لنا أبناي قداماي درجة ملو عوض كون لنا دما بهان كوتا نتصبه إلهم زم حواتنا تريوهم دلهم أب محبراو ميديا شري لما دراسن دايركترن نايزي فيلم زدما ساميل رزاني سينماتوغراف دما نوه بلاي إديتر إرمياس كرماي دمسن برهانن دما سيب تسوي بطعمي زحقوس ناقريو بملكع فيلم بملكع دراما بملكع سنة باباو سرحاتون إرترا أب كمزي عينة مدرخ عالم كتساتب كتري أغلقها بطعمي زخوري سلازي سمنا إرترا أبزوان زي كمتي دقاقي منا نقولو دما سماي زعر كلو أقاطعمي سفت غزلو أجوهم برتعو فرز عرهم كتحافظ دما منيتنايو إن شاء الله دما كابسا ساي نابك قداماي درجة كديبو حدا دقرم نقر دما تقاطعتلتي نبات ميديا نايزم زودقو فشلات سرعات بلتسقنا مالتي كم زبزة تري ورلغم أب إثيوبيا كونو خلو بتناتن قانقا خزارو خلو بزعبا بزح فقراتات بحر نوسدينا إرترا نوراينا قينات كنكفتينا نابولو بزح تهديد بزح فقراتات بزح قصقاسات كجبر سمعنا رينا دارجع عمد كوينون تجهراك صبح جون عايز حالنا له أب ناي ودب حورات هجرات ويدما أب علماء قديات كقربو خلو دما انتاي لهم يوم تزارو بلنا له كل جزء نحنا بسلامة ومن قدي مسكروا بتنا ترادينا أفتقى بحري كنت كمين عيلهم دما كانوا يغيروا سلازي نزيوم أمينكا زغانا نجار كتكبر آيت غلنيها زيوم نعرباتهم تراي بتا أتيوم نزلو تخيلا حنسابن حوارون تشغيلهم ما سلازلو كابا كواتو تراي بلو من باقيرهم تراي كعار بلوهم أبزك زيزون اتي فانو زبال حيلي أبا كل الأمحرة الزيو برتي عوام بزحات كتماتاتن عادتاتن دما أبا محرار يمزركو بزلو أزوم نزوم فانو كن قد محجي أب كل تشيحن 15 تقاتل تنبات ميديا أبو اشتغل تسو ممكن أدخو مينا سلام انت دي غيروم ويدما بسلامه من قد إيدو من تزيهيبو ميلوم يوم زي استفشا سرعات بلتقنا كوينات أب العلي فانو أو جامنيرو اسكن أبت فيديو قبلكم قدم بالكوت من كده كشاله بسلام يمطان يدرار ካልቻለ ግን አጠፋዋል አይታሰብም እናጸዳዋል እንደሚጸዳውቆ ከመንግስት ጋር ከክልል መንግስት ጋር ቢደራደር ነው የሚሻለው ትጥቁን ፈቶ በሰላም ቢቀጥል ነው የሚሻለው ይሄ ነገር አያዋጣኝም በጉልበት ነው መጣ ካለ ደግሞ ከሰሜኑ ጦርነት መማር ካልቻለ በደንብ አድርገን እናስተምረዋለን በጉልበት አይሆንም አይፈቀድም ማንም እየተነሳ የሚጨፍርበት አገር ሊሆን አይችልም ከውስጥም ከውጭ ባወጣነው ፕሮግራም መሰረት በአጭር ጊዜ ይሄን ኃይል ወደምንለው ፕሮግራም እናስገባዋለን አሁን ኃይላችን በፍጹም ይሄንን ከባቢ ላይ ልክ እናስገባለን በጉልበት ኢትዮጵያ ውስጥ ስልጣን መያዝ እንደማይቻል ከትናንትናው ጦርነት ይገባችሁ ስለዚህ ዘመሩሃት ጀነራላት አበ 2015
بناي إثيوبيا أقوى مالتي قد مثلا عامتات يزخون زلوا نفانو كانت خومينا لك عدما كانت حزمينا كاب نايزي سمين ذبحات ورنت ناي تجراي كاو كم هارو كقول اللوم بحايدي ببرت نحنا كل عوتنا يكون تحاسبون نحرا لهم أي تحسبوه بسلامة بنقد تمسيهم مرحبا أنت زي كوينوجن كندم سسكومينا هنتفا كومينا خلت سومن كوستلنا إن نابوليوم زفكرني رم فانوجن أبزي كربا معلتات أبز محبرة وميديا ونكمتري ودلهم أزيم برتي عمن بزح عصواراتن بزح سراويتن نايزي زتفرشه بمروحات جنرالات مراح سراويت بالتقنا دما دفاعو يستي والله مالتي حمد بناتو دما يكايد الله نزم قد بابورون دارجا أب تارجت يوم مزلوا تحاتات التنبات ميديا إذا مسمر بابور بزي بميل أبيل زحلفون إذا فانو أو بزي حمالو نعون حردات قصاص رامو بقرار روحاني قملو مالتي سلازي قريبي كبكع كتافي مالتي سرعات بتصقنا زبها سرعات كتاف مقانو من البات تا إثيوبيا تبها الهاجرون نام مبتتان قطع تخيل سلازلا أب كندي هاجر ياخد باتاتن أب كندي كل العادي ما فحبتن كتبلقى حابيرنا كنرئينا مالتي كاله أزيو زحبوس نجار دما كاب فانو ناب إيرترا ويدما ناب تجراي قسكم تنكس كي تقوليلهم حبريتها أوتيوم الله ويدما مجلسي أوتيوم الله مالتي هزدما بتعمي صبغي سكنا وهب لكم تقول من نجاكر كذي بحالا إني يالن يرترالنا يتجراي هزوج بالسجنا لياتك عايشلم كاتكام زمان لو ይሄ መታወቅ አለበት በየተራ ስሜነኞች እየተመጡ አይቀጥሉም ስለዚህ ይሄ ምንም እኛ ምድል አንሰጠውም ከዚህ በፊት የተደረገው ከመጠን በላይ ነው እኛ በሌላ መንገድ ነው እነሱ በየተራ ታርጌት አድርጎ አላማ አድርጎ በየተራ እየጨፈጨፈነ አይናችን ያየ በእኛ በኩል ዝማን ነው ይሄን አውቆ ነው ሲገባ ይሄን አውቆ ነው ከኋላው እንደምንከመርበት አውቆ ነው ወደዛ ሊያደርገው የሚችለው ስለዚህ እነሱ እየተጨፈጨፉ እነሱ እየተመቱ እኛም እስከሚደርስ እንደማንጠብቀው እሱም ያውቀዋል እኛም እናውቀዋለን እውነታው ይሄ ነው አንዱ ላይ የሚደረግ ምት በቀጥታ አካላችን እንደተመታው ቀን ነው በዛ ነገር ላይ እርምጃ ምን ወስደው ይሄን አውቆ ነው حراي زي جنرال تفرع مامويو مسم فانو زلو جنرالي مالتي اتزهابهم متنقاطات ما دحر حجي دقيم إيرترا يهون تقراي انتحردا تهاريمن نحناون كنشوفوينا كنتخوينا يزبدلو فريتنا يولنا اتنسوه بورزق الدما ببريقا حساب مسقراي حساب مس إيرترا حساب مسامحرا حساب مس أورومان نبله موالو أب كينات كم زنبر فليتهم الله مالتي سلزي أب إيرتراويان يكون أبتقاري يكون أبزخونه يكون زوس السقوم تويد ما زور لا كينات دما نحناون صغيرنا عين رأنينا أحواتنا عند هارم صغيرنا عين رأنينا دفاعو خنسينا بمبال ملغتي يحلف الله مالتي سلزي أزيد ما تحكي سلزي تحابا بيركا مزي تسعميتكا مس عفارهن مس محرايهن مس تجرايهن بمولو إذا حالتات إذا حابيرو نزي سرعات بالسجن زبهال أب مغربو أو إدما أب مدفوع ولا سرعات كله من غدربي كله زكاة الله خجبر أوانو زتربو كزي مالتي سلزي بزملك عزد ما مجلس وإدما حبريتها أو تيام الله فانو مالتي تعمل تطبق إذا خيز الله عربته غريبة معناته بعبيو تازجبرا مس إيرترا بفلاي دما كم زي واتو إن تردو جن كلهم إثيوبياويان زموت سرعات التدارينهم أب جزء عربتهم كل جزء نيرترا ترايم زتقاطق مالتي سلزي نيرترا حنسب سلز زتدافرا زتفش سرعات زغا كتف ترايد اللو كعنو ترايز اللو مالتي كالون تخاطتلتي نبات ميديا بفلاي حدا تدارو بفلاي دمازوم حيث السلامينا نبولو أب كل العفار بمقاد من السياد زدنا قروزلو تقارو صبغ يرم فليت أمامالو اتزمت زول السقات
أتي زمت زلو تفعات أتي زمت زلو كينات نمن مخانو بخميو كل عزغل أنفتاتون مفتحون بمبال وعل بريتوريا على ديو نزين ود خمزن يمولو سلوسكي زم بوليتيكانياتات ناي تግራይ ሓንቲ ኣብዚ ኣዘላ ቪድዮ ናባኹም ከብለ ሓቢርና ንከታተላ ካውዚን ላዕሊ ስለዝልዓ ዘላ ኣጀንዳ ብዙሕ ጽሑፋት ቀሪቦም ብዙሕ ክትዕ ተኻይዱ ትህዝቡን ስነልቦኑ ኣብ ካሊእ ትኢሊቱን ኣብ ካሊእ ምዕራፍ በፂሕ እዩ ሕዚ ክነጉዕሉ ዝግበአና ዝነበረ ውግእ መፅእ ኣሎ ዘይተርፍ ውግእ ዝውግእ እዚ ከም ብሄር ስዒርና ክንወፅእ እንታይ ዓይነት ስብእና እንታይ ዓይነት ኣወዳድባ እንታይ ዓይነት ኣተሓሳስባ እንታይ የድልዮ ናብ ዝብልና ክንኣቱ ዝግበአና ነይሩ ፕሪቶሪያ ይትግበርን ፐሬድ ቀደም እውን ኣብዚ ከባቢ ተተግበረ ውዕል የለን ኣገዲድካ መውፅኡን መእተው ነሲእንካ እንተዘይኮይኑ ዝትግበር ውዕል የለን ከምዘይ ትግበር እውን 100 ግዜ ተረጋጊፁ እዩ ስለዚ ፕሪቶሪያ ዝበሃል የለን ክሳብ ዝጠቕመና ስኢልና ንሽፋን ፕሪቶሪያ ገለመለ ክንብል ንኽእል ኢና ከምዘይ ትግበር እናፈለጥና ማለት እዩ ሕዚ እዋናዊ ኣጀንዳ ድዩ ዝብል ኣብ እዋናውነቱ ንባዕሉ እዩ ክስታይ ዝኾን ካብኡ ኣነ ክግምት ከለኹ ኢንቴንሽን ናይቲ መድረክ እውን ንእሽተይ ሓዚነ እየ ምክንያቱ እንታይ ዝበሃል እዚ ኣልበርት ኢንስታይን ሲ ድንቁርና ሲ ተመሳሳሊ ተግባራት እናፈፀምካ ግን ዝተፈለየ ውፅኢት ምፅባእ እዩ ዝብል ኣሎ ሕዚ እውን ተመሳሳሊ ኣካይዳ ፖለቲካል ኣካይዳ ከይድናስ ዝተፈለየ ውፅኢት ክንፅበ እዩ ቱ ኢንቴንሽኑ ብድሕሪት ዘሎ ሶርስ ናይቱ መድረክ ክግንዘብ ከለኹ ናይ ውልቀይ ሓሳብ እዩ ስለዚ ማይ ምሕቋን እዩ ከምዚ ዘዋፅኡና ይመስለኒ ንሕና ከምኡ ክንብል ከለና ናብ ህልኽ እዩ ዝእቶ ዝኾነ ስልጣን ደልዮም ከምዚ ደልዮም እዩ ዝበሃል ሕዚ እውን ተመሳሳሊ ክግበር እዩ ስለዚ ዋሕስ ዘይብሉ ክጅመር ከሎ ዋሕስ ዘይብሉ ውዕል ፕሪቶሪያ ክትግበረ ይኽእል ዋሕስ የብሉን እኮ ዝኾነ ኣካል ከጥፍእ ከሎስ ቸክ ገይሩ ተዋሕስ መፅኡ ዝቐፅዕ የለን ስለዚ ውዕል እዚ ድሕረ እዚ ክንዘራረብ ዘይኮናስ ኩናት ተኣውጅልና እዩ ኣብ ዓፋር ብልፅግና ዝምውሎ ሓይሊ ኣሎ ኣፍሪስዎ ኣሎ ሽዑ መሬትና ብዘይ ምሃብ ጥራሕ ኣይኮነን ሓይሊ ይውድወልና ኣሎ ኣንጻርቱ ዘጣየሾ ግዜያዊ መንግስቲ ዝወቅዕ ሓይሊ የዳለሎ ስርዓት እዚ ማለት እዩ ስርዓት እዚ ብሂወት እናሃለ ተጋሩ ቀሲና ከምዘይ ንሓድር ዝተዓፀወ ኣጀንዳ እዩ ኣብዘይ ንዘራርብን ከመይ ዘለና ዓያሽና ንሕና ስለ ውዕል ፕሪቶሪያ ከመይ ትግበር የና ዘለና ንዘራርብ ህዚ ኮ ካራስ ሒሉ ወዲስ ናይ ስራሕ ክፍፍል ተገይሩስ ናብ ማስ ሞቢላይዜሽን ኮይ ተኣትዩ ዘሎ ህዚ ከግድቡ ወደብ ኮይኑ እቲ ኣጀንዳ ብወደብ ምክንያት ንህዝቢ ሞቢላይዝ ትገብር ንትግራይ ትወቅዕ ትግራይ ትውቃዕ ህዚ ትመላዓሊ ሞቢላይዚንግ ፋክተር ግን ሲ ኣውትሌት ዝብል እዩ ኣጀንዳ ማለት እዩ ስለዚ ዊ ኣር ቱ ሌት ትዝመፅእ ኣጀንዳ ኣነ ዝመድረክ እዚ ቤት ፅሕፈት ህወሓት ዘዳሎ መድረክ እንድዩ حري كم زغن سمعوا صرحنا نسي تحكم على دي حدا وعل بريتوريا زبال ين بزحت تجارو كسمعهم كله هذا ما وعل بريتوريا حيزنا دلو وعل بريتوريا تجراين إثيوبيان كم هاجر أقيمنا دلو إلهم كزارو خلوا زي أخيت فرسنا إلهم كزارو وكسمعهم كله بتعمل تكرم وعل بريتوريا زبال نجاري لد فريسي معناته كم زي حجز زاربو صنحه ويد ما قال صنحه اتقراس حلوي اتحانت تعريفات دلنا اي مترشا سقوم تدما ازم فانو دا بقصاد حاني قم حيزم مبرتي عمنبر اتاخ جبرا زنبره انصار حوحات كينات مولع مسير ترامو اي حسبني كون ما اي كدني نحنت قلل ويد ما نحاد ملشا ويد ما برت زعاتق زغونه يكون تانكن زغونه يكون عدكي زي ولو سراويت كغطم زي قاله بمرخات جنرالات زمراح سراويت ناي بلصغنا مس ኤርትራ كغطم بفصوم تأمر ايكدني كحسبون ايكدني نفخرا ማስ ሚዲያ ኣብ ማሕበራዊ ሚዲያ ምፍላይ ምናልባት ድማ ዘን ዓበይቲ ሃገራት ኩናት ከይገብርሞ ንዕተዛተዩ ንዕኸም ዝግበሩ ኢለን ከዘራርብኦ ገለመለይ ነርቲ መደባት ግን ክኸውን ኣይክእልን እዩ ስለዚ ብዙሓት ተጋሩ ትደናገሩ ዘለኹም ወይ ድማ ትታለሉ ዘለኹም ውዕል ፕሪቶሪያ ዝበሃል ነገር የለን ፈሪስ እዩ ስለዚ እቲ ጥፍኣት ወይ ድማ እቲ ኩናት ከይመፃኩም ከሎ ብኣጋ ክሰርሑ ጥራይ ዝግባኣኩም ኣቀዲምኩም ዝኾነ ነገር ምድላዋት ጌርኩም ከምዚ ፋኖ ዝገብርዎ ዘለው እስኹም ድማ ነቲ ተወሪዱ ዘሎ መሬትኩም ክትመልሱ ጥራይ ዝግባኣኩም ፍላይ ድማ ቶም ናይቲ ብልፅግና መሳርሒ ኮንኩም ትኸዱ ዘለኹም ግን ብጣዕሚ ትሕዝኑ
أبز حلفة وانون رينا ينا بزحات تجارون كابوم كابتم ناب حرام مريت إلهم زقرون بزحات موتات قصلات كم زقرون رينا ينا سلزي مزحالة يترايو خجوركم في اللايد مانتهم ضد حريو زخ لكم تصعبوا وزلهم تتعنكو أبز وانزي تتعنكو من رجال زلا كميجرك حبيرك تزعميتك مسعفاري هون مسيرتراي هون مسامحاري هون مستفلا ليو نلوت زدي حياتات سميتك هميجرك تطفو هميجرك دما استمازابله حزب خانا بجزاتاوي مريتو تمالصت رايهم كتحاسبوا زلكم بحالتنا صبو غليص والله لعلزيا ولا حنت زربا يلا حراي كلتا فيديو لواون كندغمنينا تخاتاتلتي نبات ميديا ازون بستقالنا مدن كابزي يوتيوب قريصنا شير كنبللنا بفلاي نتا مرخات ازون مرخات زياتهم شعبيا بجاهم انت دا حج منالبات قينات يقورون يمكن انت غيرهم انت دا اماريكم ممكن ايتوسدلنا تبلدلا ازيا شربلو اقوريسكم تخاتاتلت نبات ميديا لا سياس افورك اندي درس مفلገው እንደ ነፃ ሰው መቼም አንደኛ እባካችሁ ምርኮኞች አትላኩብን ሁለተኛ አሁን 4 ኪሎ በሙሉ የሞላው ምርኮኛ ተመልከቱ ይሻላል የተባለው ለምሳሌ ይሻላል የተባለው ተምሯል የተባለው አንድ ምርኮኛ አለምሸት ደግፌ ምርኮኛ ባጫ ደበሌ ምርኮኛ ብርሃኑ ጁላ ምርኮኛ አባዱላ ገመዳ ምርኮኛ ኩማ ደመክሳ ምርኮኛ ነው እብን አክቲቪስቶቻቸው አንድ ከዚህ የሚጮህ መስፍን ፈይሳ የሚባለው እኮ አጥር ሲያጥር ነበር ይለኛል አንዱ ሻዕቢያ ምርኮኛ ነው የምርኮኛ ማል እኮ ነው ካሁን በኋላ ይሄ ጦርነት ከተጀመረ ቃል ይሄው ቃል ይመስገድልኝ ምናልባት መኖርም መሞትም ያለ ስለሆነ ብሏል ታየደንዳ እባካችሁ ምርኮኛውን እዛው ጨርሱት እንደው ውለታ ስሩ ለኢትዮጵያ ህዝብ እንደ ማወቅ ያለባችሁ እኔ ከኤርትራን ምለምነው እነዚህ የኢትዮጵያን ህዝብ ደም የወጠጡ ሰዎች እንዳይመጡ የመጀመሪያው ታርጌት መሆን ያለበት ግራውንዱ ነው የኤርፖርት ግራውንድ አንድ ፕሌን እንዳይነሳ እንፈልጋለን እንደ ኢትዮጵያ ህዝብ አንድ ፕሌን እንዲነሳ አይፈልግም ሰራዊት ስላለክ ተማምነህ ጦርነት ብጀምር ጦሩ አንደኛ ምርኮኛ ስለሚመራው መማረክ ለካ ፊልድ ማርሻል ያደርጋል መማረክ ለካ እንደ ባጫ ደበሌ ሙሉ ጀነራል ያደርጋል መማረክ ለካ እንደ አባዱላ 9 ስልጣን ያሰጣል ብሎ ነው የሚያስበው ወታደሩ ስለዚህ ምርኮኛ የሚመራው ወታደር ሊያሸንፍ አይችልም በምንም ታምር ወደ ኤርትራ የሚደረገው ጦርነት ሀገሪቱን ያፈርሳል አትሞክረው ጦሩ ወይም ሰራዊቱ ሀገራዊ ፍላጎት ሀገራዊ ስሜት የለውም ዲሲፕሊንና ጽናት የለውም ስልጣናውም ዜሮ ነው የምርኮኛ ወታደሮች ተማሪያኪዎች የሚመሩት ምርኮኛ ወታደር ነው ይሄን ባለማሟለቱ ምክንያት አለቆቹ ምርኮኛ ስራ አለቃዎች በመሆናቸው ምክንያት ወታደሩ ሊዋጋ ቀርቶ እንደውም እየተማረከ ጠመንጃውን ወደ ኤርትራና ወደ ትግሬዎች ያስረክባል ተማርኬ መጥቼ አብይን አስወግጄ ጀነራል እንደ ባጫ ደበል ይሆናል ብሎ የሚያስብ ጦር ነው ስለዚህ አብይ አህመድ ድንፋታን አቁሞ በኤአይ ቴክኖሎጂ ያሰራ ዝንጀሮ መንግስቱ ኃይለ ማርያም ታየደንዳ የመሰሉ ሰዎች ያቀርበ እንደ አዳነች አበበ ቺምፓዚ ወደ ቀባር መስፈራ አልፈናል ምናምን ኦሮሞ ገና ጮርቃናችሁ ማለት በፍጹም ጦርነቱ ያስፈልግ ሞክረውና እናያለን እኔም እዚህ ቁጭ ብያለሁ እናያለን ታዩታላችሁ ወንድ ከሆን ከአብይ አህመድ ተኩስ የሚመጣውን እኔ ስለማውቀው ኦሮሞ መክቶ ይዋጋል የሚል ጅል እንዳቱ አማራም እንዳትዋጋ ይሄ ምርኮኛ ኦሮሞ ኬንያ ነው የሚገባው አስረግጬ የምነግርህ ታልቃለህ ጦርጧራ ያን ጊዜም አልመለስከው እንኳን አሁን ጦርነት የኦሮሞን ጦር አሰልፌ አስረግጬ የምነግርህ ትበተናለህ ስልጣን መልቀቅ አይደለም ማምለጥ አይደለም አገሪቷ በምን ያህል ደረጃ ብረስት እንደምታረክ ታዩታላችሁ አገሪቷ በሙሉ ትበታተናለች حراي تخاتلتي نبات ميديا اب زحلفه غزي سريحنا ينيرنا ينا زنكدته فيديوهات زياتن بتدقاقام دما كنم صينا منياتو ازي ازيو حيال زغنه ملقتي زلوا
فلاي دما مس إيرترا زبهال كوينات انتدا غيركم نتفقاتكم مخانو كتفوتو تقولوا لكم زوم نايروم بلصقنا يدبلهم دلو يترف مس إيرترا مس أمحراون كتقطمو أيتقولون يهم مس فانو كتقطمو أيتقولون يهم لمانو حقي أبز جزء زنرية دلنا دما نصوص لازغانة حق مالتي أتي عدكي مفتاح ويدما برد مفتاح زبهال ناي وعل بريطاريا زوم عتقات فانو نيام حرام مالتي نابتي ناي سرعات بلصقنا زولو سراويت عتقو يورد الله مالتي كم زورد يقور والله سلازي عامن دحر دي بالكاسة الكافر عرع مبال ترقم زلو ايقونا سلازي مسي إرترا كوينات زبهال اي حسابني كوينات زبهال ون يلن اتا حانساب آتي وادلو تاخيلاغن موصل سلازان الله بزح فانترتر كبلي بزح كفكريو مترشتو جن اتا نعربطو زخدا زلو منقدي كلا قسلا ناب زي درجة سلز بزحه تخيلو ترايو نابتا نايتفقاتو جهنم اسات كاتو استغالنا تخاتلتي نبات ميديا نزبي يزقو كوريسنا ابز تفرالي محبراو ميديا تات نتقوملو شير كنبلوخن علنا هراي بار نلومي عدالينا زنبرنا تخاتلتي نبات ميديا نزي استغاتلكمو يمثل نيرو شير لايك سبسكرايب ناغبرنا دما نزي يوتيوب channel اب معباي كل زكا لنا هنغبر دغيمنا دغاغيبنا نصوع سلازي اب كال بخالا اغاطامي حساب نراخف ابززلهم سلامن طعنان نعهم يكون نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا